طيب معلش ممكن تبعتولي في الشات بس هل الصوت كويس ولا لأ؟ الصوت تمام. طيب خلاص تمام. ماشي طيب بصوا احنا السيشن دي هنتكلم عن ايه؟ اتفقنا ان احنا هنتكلم في السيشن دي عن اعمل ايه لو انا جاي لي عميل جديد. ال- الموضوع اكيد مش ببساطة ان احنا نغطيه في سيشن واحدة. ان شاء الله احنا هنخليه على تو سيشنز. السيشن الاولى دي هنتكلم اوفر فيو، هنتكلم عن نقاط معينة واجزاء نبدأ نركز عليها ونحللها. والسيشن الجاي ان شاء الله هتكون مكملة ليه. بس عامة الموضوع مفتوح يعني، ده توبك كبير وكل ما انت بتزيد خبرة كل ما بتزود فيه حاجات. كل ما بتزيد تجارب بتزود انت بشطارتك او بفهمك حاجات تانية مختلفة وهكذا يعني. فخلونا نبدأ وإن شاء الله نكون غطينا أجزاء كويسة يعني. طيب احنا هنتكلم عن إيه؟ هنتكلم دلوقتي على فكرة إن أنا خلينا نقول إن أنا كمهران أو أنت كحد شغال جالك أكونت جديد. أيا كان الأكونت ده جه إزاي مش ده موضوعنا دلوقتي. بس أنا بيبقى مطالب مني إيه؟ إن أنا أشتغل أو كده. أنا بيبقى مطالب مني إن أنا أفكر بمايند سيت كويسة، مش بس إن أنا يلا نطلع ادز او يلا نطلع كامبين او كده. طيب يعني ايه الكلام ده هنتكلم عليه بتفاصيله قدام. بس انت بصورة عامة محتاج ان انت تبقى بتتكلم او بتفكر بمايند سيت معينة يعني. طيب ايه تاني؟ انت محتاج ان انت تبص على السوق والبزنس. سواء البزنس بتاعك هو فين في السوق، هو في الناس الكويسة او الاعلى او الناس البريميوم ولا اقل وهكذا. محتاج ان انت تعمل اوديت للاكونت من ناحيه الادز مانجر والحاجات اللي جواها ونفسه الاسيتس اللي موجوده. محتاج ان انت تبص على السيلز فانل بتاعتك وتعمل لها تشيك كده كويسه ولا لا. طب احنا بنعمل فيها ايه اصلا؟ طيب بنودي الناس فين زي ما احنا اتكلمنا في السيشن او التو سيشنز بتوع السيلز فانل. انا برمي الترافيك على فين؟ والله انا برمي هوم بيج ولا برمي ايه بالظبط؟ هنتكلم عن الموضوع ده بتفاصيله وهنتكلم برضه عن الكومبيتيتورز. وإن كان الكومبيتيتورز هيكون السيشن الجاية، وهنتكلم إزاي نحط استراتيجي للأكونت لمدة 3 شهور، وإزاي نحط اكسبكتيشن أو حاجات أقدر أدير بيها الطريق. أنا ماشي صح أنا ماشي غلط. طيب أنا طلعت كامبينز أحكم عليها إزاي وهكذا. وطبعا من النقاط المهمة إن أنت تراجع التراكنج يعني. التراكنج دي قدام يعني قبل الاستراتيجي، بس أنا حطيتها في الترتيب في الآخر. وزي ما وعدتكم إن شاء الله هيكون في حد بيشرح الاستراتيجي. هو كنت المفروض متفق معاه الأسبوع الجاي، بس في الغالب هيبقى الأسبوع اللي بعده عشان أكمل أنا السيشن التانية بتاعت السيلز فانل بإذن الله. فخلينا نكمل. طيب إحنا كجزء مايند سيت إحنا محتاجين نفكر إزاي، أو إيه الحاجات اللي هندور عليها أو هنعملها. والله أنت كمايند سيت زي ما انا قلت لك انت مش بس المفروض تحكم كميديا باير انا نطلع كامبين اي بي او ولا سي بي او كده. انت المفروض تكون بتفكر هو إيه المشكله اللي في البيزنس اللي هي بقى نقطه البروبلم. إيه المشكله؟ يعني العميل ده جالي دلوقتي. طيب ما هو العميل ده اكيد او بنسبه كبيره كان في شركه قبلك او كان مع كلاينت تاني قبلك. دي نقطه او كيس. طيب في كيس تانية والله العميل ده اول ما يبدأ. دي كيس تانية. طيب عامة العميل ده عنده مشكلة. طيب مشكلة مش بمعنى حاجة انت محتاج تحلها او انت محتاج تعمل بروجرس معين. طيب ازاي؟ خلينا نحط كيسز كده. والله انا كنت مع شركة قبل كده وكانوا بيجيبوا لي مبيعات كويسة بس الرؤاس بتاعي واقع، او الكوست بالبيرشيز بالنسبه لي غاليه جدا ومش مغطيه التكاليف بتاعي. دي كيس. في كيس تانية عميل بيجي يقول لك والله انا كنت مع شركه وبيجيبوا لي الرؤاس كويس بس مش قادرين يتخطوا حجم مبيعات معين. يعني ايه؟ يعني والله مثلا بيبيعوا لي 100,000، انا محتاج اجيب نص مليون، هم ما يعرفوش يعملوا ده. دي كيس. دي كيس عميل عادي وده نوع عميل. طيب ممكن مشكله ثالثه ان العميل جاي لك ودي كيسز عادي ان هو جاي لك اصلا عشان محتاجك انت توجهه. انا والله شغال وشغال بس شغال مع نفسي انا بس ككلاينت يعني بعمل ادز لنفسي والله الدنيا كويسه وبنجيب ارقام كويسه بس مش عارف اكبر او محتاج شركه اللي توجهني.
او محتاج اركز في حاجه تانية، او كنت شايل الشغل ومركز عادي بس الفتره الجايه مش فاضي. دي كلها كيسز وحاجات ومشاكل العميل بيجي يقول لك عليها. طيب كل ما يكون العميل قديم في السوق وله تجارب كتير، اكيد كل ما الكيسز دي هتبقى مختلفه. يعني في عميل بيجي بيقول لك انا والله بجيب نتائج كويسه وممتازه، بس والله انا محتاج اعمل ميديا برودكشن جنب الادز، فمحتاجك توجهني في الاثنين مع بعض مثلا. في كيسز كتير. وفي كيس يقول لك والله كنا شغالين كويس بس الشركه غلت على الفلوس، فعادي هو كان راضي بنتائج الشركه، بس هو جالك انت عشان ديل مختلف، او الشركه التانيه غلت عليه بطريقه معينه. كل دي ايه؟ كل دي مشاكل. فاحنا شغلتنا مش ان احنا نروح نطلع كامبينز واي بي او سي بي او، لا هطلع ادفانتج عشان الادفانتج بتجيبه الكلام ده كله. انت شغلتك انك تشوف المشكله دي. طيب ايه تاني؟ انت محتاج تشوف لو العميل بيقول لك مشكله في الارقام، محتاج تفكر الدروب فين في الفانل. ازاي؟ احنا شرحنا في السيشنين اللي فاتوا، اللي ما شافهمش يبقى يشوفهم. شرحنا ايه؟ شرحنا ازاي ابص على الفانل، وازاي اشوف الارقام كويسه ولا لا، وازاي اشوف نسبه الناس اللي عملت اد تو كارت من الناس اللي دخلت صفحه المنتج، وازاي اشوف نسبه الناس اللي اشتروا من الناس اللي عملوا اد تو كارت وراحوا للتشيك اوت، وهكذا. فانت جزء من تفكيرك ان انت تبدا تشوف المشكله دي فين. هيتكلم بالتفاصيل عنها، بس عامه دي الفكره ان انت تفكر فيه. ما تفكرش بقى خالص ايه ده مديني اكونت ميتا، ده انا عايز اكونت تيك توك عشان اشغل كامبين سمارت عشان كويسه. ده تفكير غلط جدا. ان تفكيرنا ما ينفعش يبقى ادز بس. ليه؟ لان الادز بقى دلوقتي الميديا بار بيقدر يعملها عادي. بقى دلوقتي الاونر نفسه يقدر يعملها عادي. لسه حد من الشباب اللي شغالين معايا بيقول لي جاي لي كلاينت شغال وصارف 100,000، وكان بيعمل الكامبينز كلها بوست بوست وكانت بتجيب. فانت متخيلين يعني صارف رقم كبير ويعمل بوست بوست عادي والدنيا شغاله تمام. طيب ازاي؟ عادي. هو المنصات دلوقتي بقت ذكيه الى حد ما. المنصات اصلا بتسبورت الناس اللي بتصرف كتير، ولما يحط 10,000 في كامبين فالمنصه تحاول تجيب له نتائج كويسه. اه هو على اللونج تيرم ما عندوش اكونت وما عندوش، وفعلا رجع وقف وما عرفش يمشي لوحده، بس ستيل كان بيجيب عادي. تمام. فدي اول نقطه نتكلم عنها. طيب النقطة اللي بعد كده نقبل الناس. طيب النقطة اللي بعد كده إيه؟ نقطة ال أنا هفكر إزاي، أو أنا هستكشف إزاي. أنا المفروض أستكشف العميل بصورة استراتيجية معينة. طيب يعني إيه الكلام الكبير ده؟ هنسمي دلوقتي إن أنا قاعد مع عميل باخد منه بريف زي اللي في الصورة كده. أعتبر إن أنا باخد منه بريف، أو إن أنا بسمع منه، او ان انا الاكونت مانجر جاي لي بيقول لي في عميل فانا المفروض اسمعه واتكلم معاه، وابدا احدد نقاط معينه انا محتاج اعرفها. طيب النقاط دي ايه؟ انا والله محتاج اعرف وضع البيزنس، وضعه بالنسبه للماركت. يعني البيزنس ده بيعمل ايه؟ بيبيع ايه بالظبط؟ طيب والله وليكن بيبيع اعسال مثلا. طيب بيبيع ايه في الاعسال؟ الاعسال دي مختلفه. بيبيع خلطات مثلا ولا بيبيع حاجه تانية؟ طيب لو بيبيع مثلا، طيب لو بيبيع الخلطات، ايه المنتج الاساسي اللي عنده؟ خلطة مثلا كذا. طيب مين العميل المثالي او مين البيست كيس؟ يعني والله مثلا في عميل يجي يقول لك انا ببيع ملابس بسعر كذا. طيب مين العميل المثالي بالنسبة لك؟ والله انا العميل المثالي العميل اللي العادي بتاعه ان هو بيسافر، فبيحب يشتري هدوم بطريقة معينة تكون مناسبة للسفر. او عميل تاني جاي قال لك انا ببيع شنط. الشنط دي يعني في مثلا منتج مشهور الفترة الأخيرة، الشنط دي تنفع تخليها شنطة، هي شنطة سفر وتحط فيها هدوم السفر كلها، وفي نفس الوقت تطلع معاك على الطيارة. طيب لما تسأله مين العميل المثالي بتاعك هيقول لك إيه؟ والله أنا العميل المثالي بتاعي عميل بيسافر كتير عنده مشكلة للشنط. الشنط بتاعته ممكن يحصل لها مشكلة، أو تتدمر أو تتكسر أو كده. طيب إيه تاني؟ محتاج أعرف اليو اس بي اللي هي اليونيك سيلينج بوينت. انا محتاج اعرف ايه الميزه اللي عند العميل. يعني ايه الكلام ده؟ يعني دلوقتي
انت قلت المنتج بتاعك كويس وبيطلع. طيب في ناس بتبيع نفس المنتج، ايه المميز عندك مش عند غيرك؟ انت قلت لي ان انت بتصنع شنطة تقدر تطلع الطيارة، كلام يحترم جدا وفعلا منتج مطلوب وعليه اقبال. طيب ايه بقى المميز عنك عن عند غيرك؟ والله انا الشنطة بتاعتي حجمها كبير اكتر، الماتيريال بتاعتي كويسة اكتر، البرايسنج بتاعي اقل من السوق. دي كلها امثلة. طيب نقطة كمان أنا محتاج أعرف، سواء من العميل بصورة مباشرة أو أنا لما أبص على العميل وأبص على المنافسين، أعرف السعر بتاعه. يعني ممكن العميل يقول لي إيه، والله أنا سعري مناسب جدا، يعني بالنسبة للسوق أغلى ولا أقل ما يقولش، هو يقول لي والله هو السعر مناسب. طيب السعر مناسب بالنسبة لمين؟ بالنسبة ليك ولا بالنسبة للعميل؟ وممكن عميل بيشتري يقول لك لا والله السعر بالنسبة لي غالي، أو أنت تيجي تلاقي إن أنت سعرك غالي بالنسبة للسوق. ففي الوقت ده بناخد اكشنز. الاكشنز دي اللي هي ايه، ان انت تبدا اصلا يا اما تناقش العميل في السعر، او ان انت ترفع شكل الويب سايت والكونتنت بتاعك ان هو يبقى ايكوال للسعر ده. بس ده خلينا نتكلم فيه على جزء في السيشن بتاع الاستراتيجي. طيب دي كده من الحاجات ايه اللي بنتكلم فيها. طيب ممكن نتكلم في ايه تاني؟ ممكن نتكلم وانا باخد بريف من العميل او من الاكونت مانجر، ان انا اساله ايه الكامبينز اللي اتعملت قبل كده، او ايه الحملات الاعلانيه. يعني ايه؟ يعني والله العميل اللي عمل ايه قبل كده مع الشركه التانيه. والله كانوا بيشغلوا له مثلا حملات رسائل كمثال، بيبيع منها. والله ده هو عنده تيم مودريشن، كان بيبيع، كان بيجيب مثلا رؤاس 8 كمثال. طيب بس ما كانش بيقدر ان هو يكبر حجم المبيعات عشان المودريشن ده له طاقة، هو بني آدم في الأول وفي الآخر. طيب ما أنا ممكن على كلامه، أنا لسه بتكلم في كامبين رسائل عادي، على كلامه لما أجي أشغل أنا كام إعلانات كونفرجن، أشغل جنبها رسائل ببادجت قليلة تجيب له رأس كويس. يعني أنا ممكن أجيب من الرسائل رأس 8 وأجيب من الكونفرجن مثلا رأس 6. طيب خلاص ممكن يوزن معايا توتال الرأس بتاعي أو الأفرج يعني في الآخر. طيب ايه تاني؟ ممكن يقول له مثلا والله احنا عملنا كامبينز قبل كده بس كنا مركزين على كوليكشن قديمة. طيب انت تبقى عارف ان الكوليكشن جديدة دي حاجة تانية. او ممكن يقول لك عملنا كامبينز قبل كده على المنتجات كلها بس والله ما اتباعش غير منتج واحد، فالمنتج واحد ده في الغالب معادلته كويسة، يعني سعره كويس وتصويره كويس والكونتنت بتاعه كويس، المفروض تبص عليه. كل دي حاجات انت المفروض. احنا دلوقتي ما بصيتش انا بنفسي على الحساب الاعلاني، لا انا بسأل الاكونت مانجر او بسأل العميل انت عملت ايه قبل كده. ممكن يديك فيدباك يقول لك والله انا عملت والشركة كويسة بس كانوا بيصرفوا كتير جدا وانا ما بيبقاش معايا سيولة في اليوم. شوف سأل لك حاجة تانية خالص، مش ده اللي انت مستنيه. بس انت ممكن تبقى فاهم ان العميل مش هيقدر يوفر سيولة، او على الاقل لو انت بتسكيل او شغال هتديله الارم او تعرفه قبلها، يا استاذ مثلا استاذ محمد بعد اذنك محتاجين نحط في الكارت مثلا 10,000 ريال، او محتاجين نحط 30,000 ريال، او تديله الارم قبلها. في عملاء مش بتبقى، وده 90% من العملاء مش عملاء بس، 90% من العملاء مش بيبقى عنده إدارة مالية صح. فممكن الفيدباك بتاعه عن الكامبينز وهو بيديهولك ده يوصلك ان انت العميل ده مش عارف حاجة معينة او مش مدرك حاجة معينة، فده محتاج ان انا اعرفها له. دي كلها نقاط مهم ان انت ايه تبقى عارف. طيب عندنا ايه تاني؟ والله عندنا ان احنا نبص على جوجل سيرش. بمعنى يعني والله العميل قال لك انا اسمي كذا كذا وعندي ويب سايت، وليكن مثلا اي اسم، مش عايز اقول اسماء براندات في السيشن دي الصراحه، بس وليكن اي اسم، قال لك انا بعمل واحد اتنين تلاته. طيب انت المفروض تروح تسيرش على جوجل على الاكونت باسمه وتشوف هو طلع لك في جوجل اصلا ولا لا. طب لو طلع لك، ايه اللي طلع يعني مثلا في حد قال لي اسم براند، سرشت عنها، طلع لي صفحه تعريفيه كده بالبراند. طيب كان عندي سؤال مهم جدا، هو انا ليه ما طلعليش الهوم بيج؟ يعني انا دلوقتي عميل وعايز اشترك، ليه ما طلعليش الهوم بيج؟ دي برضو نقطة مهمة. طبيعي ان انا لو بسيرش عن حاجة هبقى مستني ان انا يطلع لي الهوم بيج بتاع الموقع بحيث اشتري وابيع هكذا. طيب دي نقطة برضو تانية. طيب معانا ايه؟ معانا ان انا اروح اشوف البلاتفورمز بتاعته، البلاتفورمز اللي هي ايه،
اروح اشوف السوشيال ميديا بلاتفورمز بتاعته، اشوف التعليقات على الناس على الفيديوهات. يعني ممكن العميل يبقى بيتكلم في فيديو، او جايب حد مشهور او معلن بيتكلم انه والله المنتج عالي الجودة والضمان وكده، وتلاقي تعليق بسيط جدا حد بيقول يا جماعة انا المنتج ما عجبنيش وجيت ارجعه، الناس دول رفضوا او ما بيردوش عليا. فانت تاخد الارم كده ان في هنا وعد انت بتديه العميل مش بيجيلك. فدي مشكلة بتتكلم فيها مع الاكونت مانجر او مع الكلاينت. طيب ممكن الاقي ايه تاني في التعليقات؟ ممكن الاقي في التعليقات ان حد بيقول يا جماعة انا جبت المنتج وممتاز. طيب فانت تبدأ تاخد ثقة ان البراند كويس. دي على فكرة نقطة مهمة. يعني وانت شغال لو ادركت ان البراند كويس، ده هيفرق معاك. تبقى فعلا عارف ان البراند كويس، مش مجرد ان هو قال لي ان هو احسن حد بيبيع عسل في السعودية فانت المفروض بقى تصدق. ده مش منطقي. يعني والله مع احترامي لكامل الناس، بس العميل دايما، ويمكن بشرح الموضوع ده في سيشن تانية، بس العميل بيبقى عنده تصور. أي حد بيحب حاجته قوي، زي مثلا ما تيجي تسأل أم على ابنها تقول لك ده مؤدب وشاطر. ممكن يبقى بلطجي في الشارع مثلا، بس تقول لك ده عيل محترم ومؤدب وبيسمع الكلام. هو المثل المصري اللي بيقول القرد في عين أمه غزال، ده يطبق على العملاء كلهم. آه، يعني مش هنقول الا ما رحم ربي، هو طبيعي الكل، يعني كل حد عنده بيزنس بيبقى شايف ان هو احسن حد. فممكن تلاقيه بيتكلم يقول لك والله الموضوع كويس والمنتج كويس جدا وفيدباك الناس ممتاز. ممكن ما يبقاش فيه فيدباك اصلا، بس هو واحد صاحبه قعد معاه قال له عملت ايه في المنتج؟ عجبه؟ الله والله حلو. يقول لك الناس مبهوره، اصحابي مأكدين لي. دي برضه مشكله. لا، انت لازم تاخد فيدباك من الناس كويس. طيب حاجه كمان في حته البلاتفورمز دي، انت المفروض تبدا تشوف الكونتنت اللي بينزل. ايه الكونتنت اللي بينزل على المنصات عنده؟ طيب غير الكونتنت، طب ليه نشوف الكونتنت؟ عشان نعرف قدرة العميل على التصوير، على التصميم، بيعمل ايه في العادي. طيب ايه تاني؟ ابدا اشوف الفولورز اللي على الاكونت، ودي نقطة مهمة جدا جدا جدا. عملاء كتير بتقع في ان هي سواء معاك او مع شركة قبل كده، او من دماغه يروح يشتري فيك فولورز. طيب الفيك فولورز دول في الاول الكاستم اودينس بتاع الاكونت بيبوظ، والبرود ما بيبقاش اجمد حاجه بسبب الفيك فولورز. هو جايب هنود وباكستانيين واكونتات فيك. فانت بالتالي وانت شغال لازم تخلي بالك من دي. مش هتروح تعمل كاستم اودينس الناس اللي متفاعله مع الاكونت اخر 60 يوم، ولا الناس اللي عامله لي فولو. لا، هم اصلا كلهم فيك فولورز. حرفيا كانك بتروح للمنصه الاعلانيه تقول لها بصي انا عندي حاجه وحشه، روحي هاتي لي زيها. يا اما مش هتبقى عارفه تجيب لك زيها، يا اما هتجيب لك زيها كواليتي وحشه جدا. ويمكن المشكلة دي بتبان أكتر هي موجودة في مصر يعني، بس موجودة أكتر في الخليج، بسبب كمان إن في فعلا هنود وباكستانيين كتير وكده. طيب احنا كل ده بنتكلم عن إيه عشان نبقى مركزين؟ احنا بنتكلم أنا إزاي أفكر، إزاي أستكشف العميل. أنا كل اللي بعمله حالا بستكشف العميل، بستكشف أتحرك معاه إزاي، أفكر معاه إزاي، وهكذا. طيب عندنا نقطة تانية، نقطة الريفيوز. احنا قلنا ان كل عميل بيبقى عنده ريفيوز معينه، سواء غصب عنه او هو مجمعها. طيب غصب عنه دي ازاي؟ اللي هو الناس اللي بتعمل تعليقات على البوستس وعلى الحاجات دي، او هو مجمعها ان حد باعت له ريفيو فيديو مصور المنتج هو بيستخدمه كويس، او حد جرب الخدمه وبعت له قال له اه والله يا استاذ كذا الخدمه ممتازه. ايا كان العميل بيقدم ايه في ريفيوز معينه، ده لو العميل كان موجود قبل كده. لو ما كانش بيجمعها طبعا هتطالب العميل ان هو يجمعها ويبعتها لك وتبص عليه. الريفيوز دي ممكن، يعني النقطة دي مهمة جدا، ممكن تعمل بقى كل حاجة. طيب يعني ايه تعمل بقى كل حاجة؟ يعني كمثال انا قبل كده خدت ريفيوز وفيدباك من الناس وعملت بقى كونتنت. يمكن قلت لكم على الموضوع ده قبل كده. الكونتنت ده كان ممتاز جدا فوق ما تخيلوا. ليه؟ لان العميل كان مستني يشوف المنتج على الحقيقة لما يوصل للناس، العميل النهائي يعني اقصد. طيب انت ممكن تعمل ايه بالريفيوز؟ ممكن الريفيوز دي تجمعها جنب صور المنتجات تستخدمها ككونتنت، هتخلق لك تفكيرك او وعيك بالعميل. طيب ممكن تلاقي حد كاتب ريفيو كويس جدا، ودي كانت بتحصل معايا في براندات مثلا حاجات فيها تركيب واساس وكده، يقول لك والله ممتاز جدا، الكواليتي حلوه، الدهان حلو، مش عارف ايه، بس والله واحنا بنركب كان عندنا صعوبه. فدي ممكن بعيدا بقى عن الادز وعن الداشبورد تديك فكره بسيطه جدا، انك تروح تقول للعميل ان هو يعمل كتالوج للمنتج ده عشان المنتج ده تركيبه صعب.
ده وارد، وارد جدا، وطبيعي، ده شغلتك انت، مش خلاص يعني بجد. يمكن انا ما بحبش اشير واتكلم مع الناس في البوستس دي، بس فكره ان بس تبقى الكامبينز هي اللي بتجيب، مش هتجيب، وهتصرف اكتر فعلا برضو مش هتجيب عادي. وده في كيسز انا شايفها يعني. في عملاء انا شايف والله العميل ده بنصرف بادجت كبير، العميل عايز يصرف 100,000 ريال، احنا مش قادرين نصرف ليه؟ الناس بتدخل ما بتشتريش. طيب الناس بتدخل ما بتشتريش ليه؟ احنا مش عارفين، احنا قاعدين بنفرق كلنا 6 مثلا ولا 7 قاعدين بيحاولوا يشوفوا مشكلة البيزنس فين، وبنحط احتمالات واي بي تيستنج، ويلا نجرب نعدل الموقع، يلا نجرب في على حسب الارقام اللي قارينها هي. فالشاهد من الموضوع ان انت مهم ان انت تكون فاهم البيزنس وتدور وتلف حواليه. طيب في فيدباك بقى معين هتاخده من الرسائل. ازاي؟ عميل لما بيشتري اغلب الظن وبيطلع له الاعلان تاني بيدخل يبعت رساله، نوعيه كبيره من العملاء. الرساله دي ممكن تكون ببساطه ان هو يا جماعه أنا المنتج وصل لي، والله يا جماعه تسلموا كده. انت رساله او رسالتين هيكونوا كافيين انك تكون عارف المنتج ده فعلا كويس ولا لا. دي كانت حاصله معايا في اكونت في مصر، كان في عميل وبيبيع وكان المنتج جديد جدا، وفضلنا قاعدين شغالين فتره، فحجم المبيعات بيقل، كنا عايزين نعرف ليه يعني. هل احنا خلصنا السوق للدرجه دي؟ فبدانا نشك الوهله ان المنتج مش كويس، وان الناس ما استفادتش منه يعني. دخلنا نشوف الناس اللي اشتروا من الرسائل، لا الناس بتقول لك المنتج ساحر يعني، سحر بيعمل فعلا الوظيفة دي، ومفيش وعد بيقولوا ما عملوش. فبالتالي كان ده ادانا ثقة، فده قفل لنا باب ان المشكلة في المنتج. فبدأنا لا تعالى نركز بقى على الموسم وايه اللي اتغير من الشهرين اللي فاتوا. الشهرين اللي فاتوا كنا بنبيع اكتر، طب احنا في المنتج شتوي مثلا او بيدفي، واحنا في فصل الصيف فالناس مش طايقة نفسها اصلا. مثلا حطينا احتمالات تانية خالص، كان ممكن ببساطة بدون الفيدباك نروح في عكس الطريق ده. فدي برضو نقطة مهمة انك من الاول تاخدها. في طبعا حاجات بقى تانية، تكملة البريف أنا مش كاتبها هنا كنقاط، بس إن أنت تبقى عارف العميل ده بوابات الدفع اللي عنده، طرق الدفع، طرق التوصيل، بيوصل في قد إيه، آم، مثلا إيه المشاكل اللي عنده، إيه العروض اللي موجودة. كل الكلام ده أنت المفروض تاخده في البريف ميتنج. ما حبيتش الصراحة إن أنا أحول السيشن أو جزء من السيشن إن أنا أتكلم عن البريف ميتنج، عشان انا عايز نتكلم ما بعد البريف ميتنج. انا قاعد بقى بشتغل اعمل ايه بنفسي. بريف ميتنج ممكن انت تسال شات جي بي تي ايه الاسئله اللي هاخدها في البريف ميتنج من العميل، او محتاجه اسمع ايه في البريف ميتنج هيقولها لك. بس احنا محتاجين هنا نتكلم اكتر على كيسز وحاجات إيه عملناها يعني. طيب احنا استكشفنا كل الاستكشاف بتاعنا، سالنا كل الاسئله بتاعتنا، ودورنا ورا العميل، وشفنا السوشيال ميديا بلاتفورمز بتاعته والتعليقات، وسرشنا على جوجل وسألنا على الكامبينز اللي قبل كده. كل الكلام ده، كل الكلام ده انا بتكلم وانا لسه ما خدتش اكسس على الحسابات الاعلانيه. انا تركيزي كله حالا بحثي، بسيرش على جوجل وبسيرش عن العميل وهكذا. طيب كل ده كلام ايه؟ كلام بحث. طيب انا بعمل الكلام ده كله ليه بقى في الاساس؟ والله انا بعمل الكلام ده علشان اسيرش عن الجاب. الجاب دي خلينا نتكلم فيها، بس ادوني ثانية واحدة. طيب الجاب دي هي ايه؟ والله في الحقيقة يعني في قاعدة كده في البيزنس بتقول لك ان كل بيزنس عنده جاب. دي قاعدة كده موجودة بسبب الفرق بين حاجة اسمها البراندنج والبوزيشننج. طيب يعني ايه الكلام ده؟ والله البراندنج والبوزيشننج دول يعني ممكن نبقى نتكلم عنهم برضو في سيشن تانية، بس باختصار البوزيشننج ده وضع العميل في السوق، او الحاجة فعلا ان العميل ده بيقدمها. طيب والله ايه البراندنج؟ البراندنج اللي العميل بيقول على نفسه. زي ما كنا بنتكلم، العميل ممكن يجي يقول لك انا اقوى، انا اقوى حد في السوق، انا احسن كواليتي في الدنيا، انا اجمل حد في كل حاجة.
بس في الحقيقه هل العميل بيعمل ده؟ او الناس شايفه ده؟ بلاش العميل بيعمل ده، هل الناس شايفه ده؟ هل الناس عاجبها كواليتي العسل مثلا بتاعه؟ او انا دايما بقول مثال العسل عشان بس براندات العسل معايا كتير، بس هل العميل فعلا بيدي ده؟ طيب لا والله، الناس الفيدباك بتاعها مثلا ان العسل مش كويس بس خلاص، او ان مثلا عسل عادي زي بتاع السوبر ماركت، اما كده برضو مفيش فاليو جات لهم. طيب والله ممكن مثلا فيدباك تاني ان المنتج كويس والدنيا تمام والعميل شايف كده، بس الناس كلها في التعليقات بيقول يا جماعه والله انا طالب بقالي 3 ايام الاوردر ما جاش، والله سويت طلب من 5 ايام ما جاش، يا جماعه انا الطلب ما جاليش وعايز اعمل استعيد فلوسي عشان كنت دافع اونلاين مثلا. كل دي حاجات اهي ونقاط موجوده. دي كده اسمها جاب ازاي العميل بيدي وعد وهو مش بيحقق الوعد ده. شغلتنا كمسوقين او كماركتيرز ان احنا ناخد الجاب دي بقى ونموتها ونحلها، اللي هو يو كان فيكس هيم. انت محتاج تمسك الجاب دي وتموتها خالص. ازاي؟ حاجتين، تدي العميل اول حاجه ريبورت واضح ان والله المشكله دي ابعادها واحد اتنين تلاته، في فيدباك عنها وحش، السوق الناس كاتبه عليك كذا، انت بدات تتعرف في السوق انك ما بتوصلش العملاء الجداد اللي هيدخلوا يدوروا عليك هيلاقوا واحد اتنين تلاته، فطبيعي الناس اصلا مش هتطلب وده هيأثر عليك. دي نقطه. طب النقطه التانيه، ان انت من الاساس تروح تدي وعود واضحه. يعني ايه مثلا؟ ما تبقاش في الويب سايت او في الاعلان بتاعك بتقول لهم التوصيل هيجي خلال 24 ساعه، وانت في الحقيقه خلال 24 ساعه لسه الاوردر اصلا ما اتجهزش. لا، تدي وعود واضحه بقى. ليه؟ عشان الناس ما تشتكيش. العميل برضو العميل عنده، وان كان مش ده الاصح يعني، بس العميل عنده ان هو يستنى 3 ايام وهو عارف ان الاوردر هيجي كمان 3 ايام، احسن مليون مره من ان انت تقول له هيجي لك خلال 24 ساعه ويجي له بعد 25 ساعه حتى. متخيلين؟ يعني العميل ما عندوش مشكله في الوعد. ليه؟ لان هو انت لما هتقول له الوعد يا هيقبله يا هيرفضه. بمعنى والله انت كاتب له مثلا خلال 48 ساعه، طيب انا مثلا مسافر بكره فخلاص مش هطلب، او هطلب وابعت مثلا مسج او نوت في الاوردر ان الاوردر يجي لي بعد كذا يوم. ده كده خلاص ستيت واضحه انا موضحها وحاجه انا طالبها. لكن لو انت جيت قلت لي الاوردر يوصل لك خلال 24 ساعه فانا قاعد مستنيه وبعدين انا سافرت فانت بتكلمني فتقول لي يا فندم حضرتك ليك اوردر، فاقول لك لا ده كان امبارح، لا مش عايزه. فدي كلها مشاكل وحاجات، وممكن اصلا لما تقول انا ما اردش عليك لان انا سافرت، او ان انا خلاص مش عايز الاوردر، اتصرفت كنت عايز عسل مثلا وما جاليش من الاعلان، نزلت جبته من السوبر ماركت اللي جنب البيت بس خلاص مش محتاجك. تمام. دي كلها نقاط انت شغلتك انك تجيبها وتموتها. تموتها ازاي؟ بشغلك زي ما قلت لكم، انت مش شغلك كله مش كامبينز، انت المفروض تقعد وترتب وتفكر وتحط نفسك مكان العميل اللي بيشتري ومكان كل كيس موجودة وتشوف. ده باختصار يعني. طيب في النقطة بتاع الريسيرش اللي في الأول أو كده، حد عنده أي سؤال فيها؟ احنا هنكمل خلاص، ندخل على الجزئية اللي بعدها اللي هي بتاع الأكاونت أوديت. بس قولوا لي الجزء بتاع الأول بتاع السيرش او الجاب، او ان انا استلم بريف واسال على اسئله وحاجات من دي، حد عنده مشكله فيها او اي استفسار فيها؟ طيب حلو الكلام. خلونا، اتمنى يعني ما يكونش عندكم استفسارات كتير. طيب خلونا ندخل على الحته اللي بعد كده بتاع الاكونت اوديت. طيب كلام جميل. طيب انا دلوقتي الاكونت اوديت دي كلمه كبيره جدا. في ناس اصلا الفترة الأخيرة أو بقت بتعمل أكونت أوديت بس، يعني أنت بتعين فريلانسر يعمل لك أكونت أوديت بس، بيقعد يحلل الكامبينز ويحلل الأرقام ويحلل كل المشاكل، يجي يقول لك والله هي مشكلة حضرتك مثلا في واحد اتنين تلاتة، وساعات بس بيقول كده وساعات بيقول لك والله المقترحات لحل المشكلة دي واحد اتنين تلاتة. طيب اللي احنا بنشرحه هنا بيزكس أكونت أوديت. مش بس ده الاكونت اوديت، في احنا الاكونت اوديت بيقعد فتره طويله يعني. الاكونت اوديت اللي أنا بعمله تقريبا بيقعد 10 ايام شغل، مش 10 ايام كفتره بس، ممكن اسلمه لك بعد 30 يوم. فدي كيس انت اللي انت محتاجه ان انت بس تفهمه. لو جاي لك عميل جديد والعميل ده عنده هيستوري اد اكونتس وكده، انت محتاج والله ان انت تعمل ايه بسرعه، او مش بسرعه يعني عشان تكسب وقت وتاخد منه معطيات تبدا تشتغل عليه. تمام.
طيب والله احنا بنعمل ايه؟ والله الاكونت اوديت اول حاجه بالنسبه لنا طبعا الادز مانجر، الادز مانجر بتاع كل المنصات. تبدا ان انت تشوف والله العميل ده عنده منصات ايه، والله العميل ده عنده منصات وليكن ميتا، تيك توك، سناب، جوجل. طيب كلام جميل، هنروح نبص على ايه في المنصات دي؟ هنبص على اخر 3 شهور او اكتر. يعني مش بتروح تبص مثلا النهارده وبكره، النهارده وامبارح عمل ايه، لا انت بتروح تشوف فتره طويله، إيه، تعمل بريك داون على الكامبينز، وتبدا تشوف طب ايه الكامبينز اللي جابت، الكامبينز اللي ما جابتش. جابت وما جابتش دي مقصود بيها الارقام، زي الرؤوس كويس ولا لا، إيه الكوست بيرشيز كبيره ولا لا، وهكذا. تمام. طيب بتبص عليه في الاد اكونت زي ما قلنا، بتبص على الكامبينز، بتبص على النتائج اللي موجوده، بتبص ايه احسن ادز كانت موجوده. يعني ممكن تلاقي مثلا كامبين فيها 20 اد، والله 3 ادز اللي شغالين، تدخل تشوف ال3 اد تلاقي مثلا ان ال3 اد دول كان ظاهر فيهم المنتج كويس، بس بقيه ال 20 اد تانيين مش كويسين، او مش ظاهر فيهم، او الصوت بتاعهم مش كويس، او الحركه فيهم كتير. يعني مثلا في اكونت كنت بعمل له اوديت، كان حرفيا كان في مشكله ان الفيديو اديتور اللي بيأديت للتيم اللي شغال او للشركه يعني، كان بيكتب الكلام بسرعه. فمثلا في حد بيتكلم فقعد الكلام بيجري بسرعه قوي، فانت كشخص بتتفرج على الاعلان غصب عينك، يعني غصب عنك بتحاول تجري ورا الترجمه، ولا انت مركز مع اللي بيتكلم، ولا انت مركز مع، انت قاعد تبص على الترانزاكشن والنقلات. طيب وكان الفكره والله الميديا بار مش عارف يقول هي الكامبينز وحشه ليه. فدي كيس، لا انت محتاج ان انت تبقى فاهم، الكريتيف دي كويسه ودي وحشه، طب دي وحشه ليه ودي كويسه ليه، عادي جدا. دي دي نقطه مهمه، انت تبص على الكامبين والريزلت وتشوف الاعلانات الكويسه، تبدا تشوف الايفنتات بتاعه الفانل منطقيه ولا لا. احنا هنا مش هنتكلم عن الفانل نفسها، احنا بنتكلم عن الايفنتات منطقيه ولا لا. طيب يعني ايه الايفنتات منطقيه ولا لا؟ يعني والله انا عندي الويب سايت ماشي، ان الناس بتعمل كونتنت بيج فيو، او الناس مثلا بتعمل لاندنج بيج فيو، وبعدين بتعمل اد تو كارت، وبعدين بتعمل تشيك اوت، وهكذا. مش العادي ان انت تلاقي مثلا البيرشز، عدد البيرشز اكتر من عدد الاد تو كارت. طيب امتى الكيس دي تبقى موجوده؟ لو العميل بصيغه ما حاطط مثلا على في الكوليكشن بيتش زرار تضغط عليه يعمل بيرشز، بس دي مش هتبقى موجوده. يبقى المنطقي ايه؟ ان انت تلاقي مثلا عدد البيرشز اقل من عدد الاد تو كارت. طيب هل منطقي ان انا الاقي عدد التشيك اوت اكبر من عدد الاد تو كارت؟ انا عايزكم تجاوبوا انتوا على السؤال ده. هل منطقي ان انا الاقي عدد الايفنتات بتاع التشيك اوت في كامبين اكبر من عدد الاد تو كارت ولا لا؟ حد هيجاوب يعمل رايز هاند بس ويجاوب. ماشي اتفضل يا نور. لا طبعا يعني الفانل كده مضروبة في داتا واقعة، حلو. أو في ماشي. داتا كتير واقعة كده من الاد تو كارت، يا إما اللي تشيك أوت ده أصلا معمول له تريجر غلط، بيفير مرتين مثلا او أو بيقرا أو حاجه. أو, أو تريجر غلط أصلا. مظبوط. طيب ايه تاني؟ حد عنده رأي تاني غير لا؟ طيب إيه، شكرا يا نور. يعني بس هو ممكن يبقى فيه الكيس دي عادي. طيب الكيس دي تبقى ازاي؟ في متاجر إيه دلوقتي او مش دلوقتي، يعني من زمان عادي، دي موجوده مثلا في سله ان المنتج نفسه يبقى تحته زرارين مش زرار واحد. في زرار اد تو كارت، وده بيعمل اد تو كارت ويكمل عدد تصفح، وفي زرار ان هو يشتري على طول، وده بيفار تشيك اوت على طول. فدي برضو لعبه اكتر في اللي بيعمل التراك. فانت محتاج، انت رافع ايدك تاني ولا دي القديمه؟ لا لا لا، دي جديدة. أنا أقصد إن يعني هي بتبقى محتاجة إن هو يدي تيست كده، يعني اللي هو عمله سواء بقى رابط بالظبط، دي ما مباشر ده أو قصدي، ما ده انا اه بتكلم فيه بقى. اه احنا هنا مش هنقول ثوابت. يعني ايه مش هنقول لازم التشيك اوت اقل من الاد تو كارت، والله لو اعلى، لو اكتر من 30% تبقى كويسه؟ لا خالص جدا. انت المفروض تدخل تشوف الويب سايت وتقارن بيه. ممكن الويب سايت اصلا، ممكن العميل في الاساس يبقى شغال على لاندنج بيج، اللاندنج بيج دي مثلا وعامل التشيك اوت جواها، فكونك بيسمع عندك اد تو كارت وتشيك اوت اصلا، دي غلط. فاهمين؟ مش قاعده بقى. يبقى انا يوم ما هروح اراجع الايفنتات بتاع الفانل، انا رايح اشوف ايه؟ انا رايح اشوف ان ده كلام منطقي. منطقي بالنسبه لايه؟ منطقي بالنسبه إيه، لو ممكن يا نور بس تعمل ميوت معلش. منطقي بالنسبه للويب سايت اللي انا شايفه. اتاكد بقى هو الويب سايت ده تمام. الويب سايت فيه ايه؟ الويب سايت فيه مثلا اد تو كارت
بعدين تشيك اوت وبعدين بيرشيز. طيب ينفع ينط حاجه فيهم؟ لا. يبقى انا المفروض المنطقي ان الرقم ده بيقل، اد تو كارت كبير بعده التشيك اوت اقل بعده البيرشيز اقل. ده كده منطقي. طيب غير كده يبقى ده كده مش منطقي، يبقى في مشكله في التراكنج. هروح اشوفها، ودي هنتكلم ازاي بنشوف مشاكل التراكنج، سواء زي ما قلت لكم اجيب حد يشرح تراكنج كامل وازاي نسيت اب تراكنج اصلا، او ان احنا نشرحها ببسيط بيزكس برضه يعني. تمام. طيب بنشوف ايه تاني؟ بنشوف الاودينس ستراكشر. طيب يعني الاودينس ستراكشر يعني والله الراجل ده بيعمل كامبينز كلها مثلا مش بيحط تارجت ولا او برود، ولا بيحط اهتمامات، ولا راح يعمل لوك لايك من اودينس، ولا عمل كاستم اودينس من الاساس ولا لا. طيب عمل كاستم اودينس لايه قبل كده؟ طيب لما عمله واستخدمه في حملات جاب معاه ولا ما جابش؟ لا والله في الحقيقه مثلا ما جابش. طيب هو ما جابش ليه؟ ابدا اشوف هل الاودينس كان صغير ولا هو عمله للناس اشتروا، والناس اللي اشتروا دول عمرهم ما يشتروا منه تاني لانه منتج مش مستهلك مثلا، مش حاجه بتتاكل وخلصت. لا ده مثلا كرسي، فاللي اشترى كرسي مش هشتريه تاني مثلا. فالمفروض الأصح إن هو يعمل، لو هيعمل لدول إعادة استهداف مثلا يعمله لهم على منتج تاني كمثال. في أفكار بقى كتير، بس أنت تروح تشوف هو أصلا استخدم ده ولا لأ، ولا هو أصلا ما استخدمش أودينس قبل كده كل حملاته بروسبكتيف يعني تارجت وبرود وكده بس. فأنت برضو محتاج تبص تشوف الأكونت ده كان بيعمل إيه، وإيه اللي جاب وإيه اللي ما جابش من الحاجات دي. جميل. بعد ما بنخلص كل الحاجات الجميلة اللي فوق دي، بتبدأ برضو النقطة طب هي فين المشكلة؟ ايه بقى نقطة؟ انت شغلتك، الناس زي ما بنقعد نتريق كده يقول لك انا شغلتي ان انا يقولوا لي كل يوم صباح الخير الحقنا يا باشمهندس. فادي انت فين المشكلة في الحقيقة بقى؟ والله هل المشكلة في نقطة معينة؟ يعني هل المشكلة ان الناس بتعمل اب كارت ما بتروحش للبيرشيز ولا التشيك اوت؟ دي مشكلة، ده دروب انا اروح احل. طيب لا انا عندي مشكلة ان الناس اصلا ما بتعملش اد تو كارت، لا ده دروب تاني اروح احل. طيب الاول عشان تحدد المشاكل ودي والدروب انت محتاج تشوف السيشنين اللي فاتوا. مش عايز نشرح حاجه شرحناها تاني، بس انت السيشنين اللي فاتوا شارحين ازاي تلاقي الدروب جوه الفانل بصوره كامله ان شاء الله يعني. ولو حد عنده برضه اسئله انا بقيت بسيب الجروب خلاص مفتوح على طول. طيب عرفت بقى الدروب فين؟ هتروح تحله ازاي؟ بنفس الفكره. والله الدروب في الاد تو كارت، يبقى انا هروح اعمل ايه؟ انا عندي الدروب في الاد تو كارت، فانا محتاج اروح اشوف صفحه المنتج كويسه ولا لا، السعر كويس ولا لا، مواصفات المنتج واضحه، صورته واضحه، استخدام المنتج واضح. كل ده واضح معاك، او لو حاجه مش واضحه هتبدا تحلها، وبعدين تبدا تجرب تشغل اعلانات تاني وتشوف النتائج والشغل بتاعك يعني. ده باختصار جزء الاكونت اوديتنج. لو حد عنده سؤال هنا خلونا نسأل. انا بامانه كان في دماغي قبل ما اجي السيشن ان انا اعمل الجزء ده عملي على اكونت، بس والله الموضوع صعب يعني. انا قلت لكم حتى الموضوع ده قبل كده، بس بيبقى صعب ان انا اشير داتا للكلاينت او كده. وحتى العملاء يعني في مشاريع حالا موجوده تبعنا، بس ستيل هي اكتف حالا، فبرضه بيبقى صعب ان انا اشير داتا منها. فاعذروني في الجزئيه دي. لو حد زي ما قلت لكم، انا حتى قلت لكم الموضوع ده المره اللي فاتت، عايز نطبق على حاجه معاه، انا ما عنديش مشكله ندخل ونطبق ونريكورد ده ننزله يعني، لو هو ده بالنسبه له هو تمام. طيب خلينا نروح للنقطه اللي بعد كده. انا المفروض ابص على ايه بقى في الفن كبلان، او اشيك على البلان ازاي بتاع الفن. طيب يعني ايه؟ احنا قلنا ان انت كحد شغال عندك متاجر، عندك اوبشنز ان انت ترمي عليها ترافيك كتير. ازاي؟ والله انا ممكن ارمي على لاندنج بيج، او لا انا ممكن ارمي على هوم بيج، او ممكن ارمي على برودكت بيج معينه، او اوبشنز كتيره جدا. في كوليكشن بيج، في ان انت تعمل كاستم بيج معينه تبقى شبه الهوم بيج بس انت عاملها لكاتيجوري او للمنتجات الوينر، في ان انت تعمل كوليكشن بيج للمنتجات الوينر بس. في حاجات كتيره جدا، ممكن كوليكشن بيج لصنف وهكذا. طيب انت المفروض تعمل ايه؟ انت المفروض تبدا تشوف الكامبينز اللي قبل كده كانت بترمي فين وهي بترمي ده. طيب جابت نتائج؟ يعني مثلا هو كان عامل 2 كامبينز، واحده او 2 ابست، واحده بيرمي على الهوم بيج وواحده بيرمي على الكوليكشن بيج. مين فيهم اللي جابت الاول؟ مين جابت نتائج احسن؟ مين جابت تكارت اكتر؟ ممكن مين جابت بيرشيز اكتر ورقاز احسن؟ تبدا تقارن وتشوف التغيرات اللي تخليك شايف الفن.
وتبدا انت تبلان الفانل بالنسبه لك ايه. يعني انت زي ما احنا كنا بنقول كده، انت عايز ان الناس تدخل هوم بيج وتعمل مثلا اد تو كارت، بعد الاد تو كارت تعمل فيو للسله، وبعدين تروح تشيك اوت، ومن التشيك اوت تعمل بيرشيز. ده كلام منطقي اهو. طيب هو كان عامل ده ولا لا؟ طب والله كان عامله. طيب نتائجه ايه؟ لا ما كانتش كويسه. الناس بتعمل اللفه دي كلها وبعدين بتشتري منتج واحد. طيب انا بقى بفكر، طب ما اروح اعمل لاندنج بيج للمنتج الواحد ده بس. ده كيس، اه والله كيس عادي. بتجيب، اه ان شاء الله تجيب معاك. فانت طريقه تفكيرك انت اللي محتاج تبنيها، انت اللي محتاج تشوف الفانل والسيشنز والمفروض تركز على ايه وما تركزش على ايه وهكذا. ده بتاع الجزئيه دي. الموضوع ده ممكن نتكلم فيه باستفاضه برضو، او اتكلمنا عنه باستفاضه في السيشن اللي فاتوا، بس ممكن نتكلم عنه باستفاضه بعد كده. لو انا خلاص واخد اكونت، انا والله يعني برضه عشان تبقوا عارفين انا في البلان ان شاء الله هحاول ادوكيومنت كيس كامله. يعني كيس كامله ايه؟ مثلا زي بتاع مايند شيفت كده، ان هو خدوا منتجات معينه عملوا لها لاندنج بيج، جابوا لها فيديوز بطريقه معينه، عملوا كرييتيف. بس والله حالا يعني صعب، ممكن ان شاء الله قدام. وان كان في بروجكت حالا لسه بادئ من اسبوعين صغير كده، فممكن سهل ان احنا نعمله كيس وهو بيصرف بالمصري. في يوم ما هنصرف رقم هيجيب يعني ان شاء الله نتائج، وفي نفس الوقت مبقاش مكلفين. فأوعدكم إن شاء الله تظبطها يعني. طيب إحنا كل كلامنا دلوقتي زي ما قلت لكم، إحنا كل كلامنا يا دوب بصينا على الأدز مانجر مرة وبدأنا نفكر هو بيتحرك إزاي. طيب إيه بقى تاني المفروض نعمله بعد الأكونت أوديت والفانل؟ إحنا محتاجين إن إحنا نروح للكومبيتيتورز والمنافسين. إحنا محتاجين إن إحنا نحللهم، وعلى أساس تحليلنا ليهم هنعمل استراتيجي لل3 شهور. بعد الاستراتيجي دي هنبدأ نحط الكي بي ايز اللي احنا هنشتغل عليها. إيه احنا مستنيين ايه من التستنج، ايه محتاجين نعمل ايه في الاودينس، هنجرب ايه، هنجرب كريتيفز ايه وكده. وممكن نحط كمان في الاخر تولز كده نبقى بنبص فيها ونراجع فيها. انا مش حابب ان انا ابدا الصراحه اشرح لكم الكومبيتيتور اوديت النهارده. انا الكومبيتيتور اوديت عادي بقى ان احنا نعمله عملي. هبدا اشير سكرين من منافسين ودخلنا نحللهم وشفنا الادز بتاعتهم وجمعناهم. طيب شفنا الادز بتاعتهم على كل منصه ازاي وهكذا. فدي ان شاء الله هنعملها في السيشن الجاي. السيشن دي صغيره شويه بس علشان التوبيك او النقطه الجايه كبيره، فمش عايز نقسمها من نصها يعني. وهنشرح بقى فيها كل حاجة. بنشوف الويب سايت بتاعهم ازاي، بنشوف الترافيك اللي داخل لهم ازاي، بنقدر نقيسه كاستيميتد ازاي. برضو دي نقطة انت ممكن تقيس تقريبا حجم المبيعات اللي العميل المنافس بيجيبه، حجم الأرقام اللي بيحققها، حجم الترافيك اللي بيدخله. تقدر تجيبه من تولز معينة، وإن كان مش هيبقى اكيوريت 100%، بس هي لحد ما يبقى في استيميتد. تقدر تشوف الادز اللي شغاله خلال الفتره اللي فاتت كلها واللي مشغلها دلوقتي، إيه الكرياتيفز الكويسه معاه وايه اللي لا. ف... فده خلينا نبدا بيه ان شاء الله السيشن الجاي. فبس مش عايز اطول عليكم، انا كده خلصت. قولوا لي انتوا لو عندكم اي اسئله بخصوص السيشن النهارده. حد عنده اي سؤال يا جماعه؟ انتوا تقدروا تفتحوا المايك صح؟ انا ما اطلعش اقفلها في الاخر. طيب خلاص زي الفل. لو حد محتاج اي حاجه ممكن تبعتوا لي ان شاء الله على الواتساب يعني، او على الجروب باذن الله. ماشي يا جماعه، شكرا لك. مع السلامه.